مرحبا، اليوم أسوي فسنجون بأقل من ساعة. دائما بالأكلات مالتي أحب أستخدم مكون على الأقل بلدي، فهنا أنا عندي جوز كسرته، وهنا المكونات هو الجوز والراشي ودبس الرمان، عندي همات هنا بلدي، والدجاج والبهارات. راح استخدمهم كلهن اسويهن بجدر واحد. احط زيت الزيتون واضيف له صدور الدجاج، انا احبها بصدور الدجاج حتى تصير بسرعة، وانا احب طعم الصدور بالفسنجون. اقليها ويا الهيل، وبعدين اضيف الجوز، ولما يبدي الجوز يذب دهنه احط ملعقة ملح، ملعقة شكر، وهيل مطحون، وعندي نص كوب دبس رمان ونص كوب راشي. لما يختلطون اضيف لهم مي حار واعوفها لحد ما تتكتك وتثخن، واقدمها، والف عافية.